تكلمت لكم في الفيديو السابق عن عارض السألة، وذكرت أن أهم سبب هو الحساسية. أغلبية ديال الوالدين كيعتبروا أن السألة عارض وكيفوت، وأن الاستمرار ديالها أو تكرار هذا العارض ما عنده حتى شي مضاعفات، وهذا الشيء خطأ. سمعوا بزاف ديال المبررات، هذا غير البرد، الجو ما مزيانش، تعادل من صاحبه، دابا يجي الصيف ويرتاح. أنا اليوم جيت نوضح لكم ونقول لكم أن فعلا سبب هاد السألة في أكثر من 70% د الحالات هو البرد، يعني الفيروسات، وهذا هو السبب الرئيسي اللي كيديكلونشي أعراض الحساسية عند وليداتكم. لكن الفرق هو أنه الطفل اللي ما كيعانيش من مشكل الحساسية كيجي هاد العارض لمدة قصيرة وكيبرى في غالب الأحيان بسيرو طبيعي ديال الماء والعسل والحامض. اما السيناريو عند الطفل المتحسس مختلف تماما، سألة قوية كطول او خفيفة كل صباح وليل، صفار ديال الصدر اللي في بعض الاحيان كيقدر يوصل صعوبة في التنفس والنهجة. ما تشوفوش هاد الاعراض وتسكتوا عليها، ما تستعملوش مسكنات وتسيلوا الحال يسخن، ما تغطيوش الشمس بالغربال، شوفوا الحقيقة قدام عينيكم، خذوا المسؤولية ديال وليداتكم، فحصوا عن طبيب متمكن، تبعوا العلاج، والنتيجة سحرية. في أمان الله.